سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة ويلقاكم الفيديو باتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بالنسبة la vidéo تاع اليوم، كل وحده راه عندها مشكل تصبغات، الكلف، les taches brunes، المهم اي حاجة في وجهك راكي باغية تقلعيها. اليوم جبت لك واحد الوصفة ولا واحد المكون رائع، قليل بزاف اللي يعرف باللي يصلح للوجه فيه ويعطيه النضارة. العشبه تاع اليوم اللي هي العرعار. شو كاش فينا اللي ما يعرفش العرعار؟ هذا هو. كاين اخوات بالك ما يعرفوش، هذا هو العرعار. شوفوا كيفاش ايشي، غادي تروحوا عند العطار ولا عند اللي يبيعوا les épices ولا قول له يعطيكم عرعار كمية كيما تبغوا نتوما، 10,000 يعطيكم كمية كبيرة بزاف، يعطيكم غاية. اش غادي نديروا له؟ غادي نحكموه نطحنوه، غادي يجوا فيه هكا واحد الحبيبات تطحنوهم معاهم normal. كي غادي تطحنوه غادي تصفوه وندوا الكمية اللي نستعملوها. العرعر ولا هذا الماسك اللي غادي نعطيه لكم تقدروا تستعملوه للجسم تاعكم، للمناطق الحساسة اللي راهم كما نقولوا مدبوغين، ولوجهكم، للرقبه، لليدين، للرجلين. المهم اي حاجة باغيين تصفوها تقدروا تستعملوا. كما انا هنايا راني باغي نستعمله لوجهي زعما والرقبة تاعي، donc ديت مغرف كبيرة نتاع مسحوق العرعار، غادي نزيد معاه مغرف تاع ياغورت طبيعي. اخوات اللي عندهم حساسية من الياغورت الطبيعي ولا ماشي متواجد عندهم، ولا تقدروا تخلطوه بالحليب، كيما تقدروا تخلطوه بالماء ورد، وكيما تقدروا تاني تخلطوه بالماء. اني مديت لكم البديل الاخوات اللي ما يبغوش يستعملوا الياغورت الطبيعي ولا ماشي متوفر. غادي نخلطو غاية، لازم يتمزج كاع، يولي كيما نقولوا كيما الكريمة شوية سائله، parce que هو يشرب بالخف يشرب. هنايا راني نخلط لكم فيه وراني سابقه في الهضره، donc غير سمحوا لي خواتاتي. donc كيما شفتوا هاني خلطته بهذه الطريقة، ويكون وجه تاعكم مغسول، تكونوا غاسلينه ما فيهش المكياج، غسلنا بالصابون العادي تاعكم. شا غادي نديرو؟ نابليكوه كاع على وجهنا، على رقبتنا، على يدينا، وتخلوه لمدة ربع ساعه. غادي تشوفوه ينشف معاكم هكا شوية، ما ديروا حتى كيما نقولوا ما تضحكوا ما والو. شوفوا ديروه ربع ساعة وتكسلوا، خلوه حتى ينشف في وجهكم، ما تضحكوا ما تهضروا ما والو، لخاطرش الماسك يزير الوجه وفي نفس الوقت تقعدوا تهضروا غادي تكثروا على رواحكم التجاعيد. ابليكوه وخلوه ينشف على راحته. كما شفتوا انا وريتكم ابليكيت لكم في يديا، donc نتوما ديروا الطريقة كيما انايا درت في يديا. من بعد كي ينشف غادي تغسلوه عادي، وتغسلوه بلا صابون بلا جل بلا والو، غير بالماء هكا تغسلوه، ما غادي يخلي لا ريحه لا والو. ومن بعد كي ديروا الكريم المرطب تاعكم، نروح ونأكد ونولي لازم الكريم المرطب. لا بغى البشرة تاعك دهنية ديري ال crème ال hydratante تاعك، راح تفيدك بزاف وراح تنقص عليك تجاعيد، تنقص عليك تشققات اللي يجوا في الوجه. الوجه تاعنا يسحق الترطيب ويسحق تانيك كما نقولوا تشربوا الماء بزاف. اللي بغات البشرة تاعها تولي شابه وفيها النضارة لازم الماء ولازم ال crème hydratante، حاجة ضرورية. وتانيك الجال اللي والم للبشره تاعكم، ما تروحيش انتي البشرة تاعك ناشفة وتروحي كما نقولوا ديري تاع البشرة الدهنية، ولا راه كل واحد والمكونات تاعه، كل واحد يخص البشرة. donc غادي يقولوا لي تانيك شحال نديروه في الاسبوع ولا ديروه الماسك، ديروه نهار على نهار كيما تقدروا. اللي تكون خدامه ولا ما عندهاش الوقت تقدري ديريه زوج خطرات في السيمانة. النتيجة تاعه من اكثر من رائع، شابه بزاف. انا هذا الماسك نموت عليه، تعرفوا علاش؟ لاخاطش تمتم يمد لكم النضارة. والاخوات اللي راهم مجربين وصفاتي من قبل من قناتي الاولى، للاسف اللي كنت déjà شرحت لكم وراحت لي للاسف القناة، راني عاد معاها ان شاء الله ترجع لي. الا رجعت لي راح نكمل معاكم. راهم مجربين وصفاتي وراهم عارفين كيما نقولوا النتيجة تاع الوصفات اللي راني نمدهم لكم. جربوه وادعوا لي، surtout الاخوات اللي راهم رايحين عريسات جدد، راكم عارفين مع التعب كاع وجهكم يولي pâle، يولي هكا ما فيهش النضارة. ديروا هذا الماسك، ديروا تحت البيطان تاعكم، تحت فخاتكم، يديكم، رجليكم، يصفي ما تامنوش عقلكم. والنتيجة اخوات اللي غادي يقولوا لي على النتيجة وين تتبان، شوفوا من ناحية النضارة وكما نقولوا هكا وجهكم تشوفوه زعما غاية تمتم تشوفوا النتيجة. غادي النهار الاول ديروا هذا الماسك يبان لكم النتيجة. بصح اللي عندها تسبغات واللي عندها.